لم تكن مشاركة المنتخبات الآسيوية في بداية انطلاق بطولات كأس العالم مرضية، وكانت متواضعة. فمنذ المشاركة الأولى لمنتخب إندونيسيا الذي يعتبر أول منتخب آسيوي يشارك في هذه البطولة، حين شارك في النسخة الثالثة بفرنسا في عام 1938 باسم منتخب جزر الهند الشرقية الهولندية، حيث كانت هذه الجزر مستعمرة لهولندا منذ عام 1800 ميلادي، قبل أن يتحول اسمها رسميا بعد الثورة والاستقلال في عام 1949 إلى أندونيسيا كما تعرف اليوم. وقد واجه هذا الفريق في الدور الأول منتخب المجر القوي، وكان نظام البطولة في حينه هو الإقصاء المباشر، وخسر المنتخب الإندونيسي هذا اللقاء ب6 أهداف نظيفة وخرج من المنافسة. وجاءت المشاركة الآسيوية الثانية لمنتخب كوريا الجنوبية في النسخة الخامسة من مونديال 1954 والذي أقيم في سويسرا، وكانت مشاركته متواضعة أيضا، حيث خسر في دور المجموعات من منتخب المجر القوي ب9 أهداف نظيفة، وكذلك مني بخسارة ثانية من منتخب تركيا ب7 أهداف نظيفة وودع المونديال. إلى أن جاءت النسخة الثامنة والتي أقيمت في إنجلترا في عام 1966، حين شارك منتخب كوريا الشمالية في هذا المونديال، وهي المشاركة الثالثة للمنتخبات الآسيوية في بطولات كأس العالم. وكان منتخب كوريا الشمالية قد تأهل إلى المونديال بعد فوزه في المباراة الفاصلة من التصفيات المؤهلة على منتخب أستراليا ب6 أهداف مقابل هدف واحد في الذهاب، وكذلك فوز في الإياب ب3 أهداف مقابل هدف واحد. لم تكن بريطانيا في ذلك الوقت تعترف بكوريا الشمالية كدولة بعد انفصال شبه الجزيرة الكورية إلى شمالية وجنوبية في عام 1945 بعد الحرب العالمية الثانية، خصوصا بأن البريطانيين قاتلوا جنبا إلى جنب مع قوات كوريا الجنوبية ضد قوات كوريا الشمالية في حرب الكوريتين. فعمدت بريطانيا إلى وضع خطط وعراقيل لرفض تأشيرات دخول وفد ولاعبي منتخب كوريا الشمالية إلى أراضيها للمشاركة بهذا المونديال، الأمر الذي جعل الاتحاد الدولي لكرة القدم فيفا يهدد بريطانيا بأنه سينقل بطولة كأس العالم إلى دولة أخرى إذا تم رفض دخول وفد كوريا الشمالية، مما اضطرت بريطانيا للتراجع عن إجراءاتها وسمحت بدخول الوفد إلى أراضيها للمشاركة في هذه البطولة. وقعت كوريا الشمالية في مجموعة صعبة وقوية، والتي كانت تضم منتخب إيطاليا حامل اللقب مرتين، ومنتخب الاتحاد السوفيتي القوي والذي ضم الحارس الأسطورة ليف ياشين، ومنتخب تشيلي الذي حقق المركز الثالث في النسخة السابقة. كان محل إقامة وفد ولاعبي منتخب كوريا الشمالية في مدينة ميدلسبرا التي تقع شمال شرق إنجلترا. كون مباريات المنتخب الكوري في المجموعة ستلعب في ملعب إيرسون بارك الخاص بنادي ميدلسبرا، وكان سكان هذه المدينة يشكلون في أغلبهم من الطبقة العاملة المكافحة، الأمر الذي جعل هنالك ود وترابط عجيب بين سكان هذه المدينة والمنتخب الكوري البسيط أثناء إقامتهم في المدينة، حتى أن البعض من السكان المحليين أصبحوا يترددون لمشاهدة تدريبات المنتخب الكوري وتبادل الحديث معهم ودعمهم. في اللقاء الأول الذي جمعهم مع منتخب الاتحاد السوفيتي حضر ما يقارب 23 ألف مشجع أغلبهم من أهل المدينة لمناصرة ودعم الفريق الكوري، ولكن كوريا الشمالية خسرت هذا اللقاء ب3 أهداف نظيفة. وفي اللقاء الثاني والذي جمعهم أمام منتخب تشيلي، وبالرغم من تقدم منتخب تشيلي بالهدف الأول من ضربة جزاء، استطاع منتخب كوريا الشمالية وقبل نهاية المباراة بدقيقتين من تسجيل هدف التعادل عن طريق اللاعب باك سون جين، الأمر الذي أسعد الجماهير الحاضرة الذين كانوا يناصرون المنتخب الكوري. واعتبر باك سون جين أول لاعب آسيوي يسجل في بطولات كأس العالم. أما في اللقاء الثالث والأخير من المجموعة أمام منتخب إيطاليا المرشح القوي في هذه البطولة، حيث كان يكفي المنتخب الإيطالي التعادل فقط للتأهل إلى دور ربع النهائي كثاني للمجموعة بعد الاتحاد السوفيتي، وكانت الترشحات تصب لمصلحة المنتخب الإيطالي في التأهل، ويتوجب على منتخب كوريا الشمالية الفوز للتأهل، وقد امتلأت المدرجات من سكان المدينة لتشجيع المنتخب الكوري الذي أحبوه وتعاطفوا معه. وعلى غير المتوقع استطاع المنتخب الكوري الصمود أمام منتخب إيطاليا وقدم أداء رائعا،
وقبل نهاية الشوط الأول بدقائق وفي مفاجأة استطاع اللاعب الكوري باك دو إيك من تسجيل الهدف الأول في مرمى إيطاليا من تسديدة خاطفة لتتقدم كوريا الشمالية بهدف مقابل لا شيء. وبقيت النتيجة على حالها في الشوط الثاني بالرغم من محاولات الطليان لإدراك التعادل، لتنتهي المباراة بفوز كوريا الشمالية بهدف نظيف وتتأهل إلى دور ربع النهائي، وتودع إيطاليا المونديال من الدور الأول وسط احتفالات وهتافات جماهير ميدلزبرا، والذي قال المعلق الإنجليزي بأنه لم يشهد هتافات لهم مع ناديهم كالتي شهدها لمنتخب كوريا الشمالية. وعلى الجانب الآخر في إيطاليا، والذي اعتبرته الصحف الإيطالية بأنها صدمة وفضيحة كروية، وقد تم استقبال وفد المنتخب الإيطالي عند عودتهم إلى ديارهم لدى أرض المطار من قبل المناصرين بالشتائم ورموا عليهم الطماطم المتعفنة. اضطر منتخب كوريا الشمالية مغادرة مدينة ميدلزبرا والتوجه إلى مدينة ليفربول لمواجهة منتخب البرتغال في دور ربع النهائي، وقد اجتمعوا سكان المدينة لوداعهم، حتى أن ما يقارب 5000 شخص من السكان المحليين رافقوا المنتخب الكوري إلى ليفربول لتشجيعهم ودعمهم. وقد كان منتخب البرتغال في هذه البطولة منتخب قوي والحصان الأسود لها، والذي قدم أداء مميزا في الدور الأول وأخرج بطل العالم المنتخب البرازيلي من المونديال وتأهل بالعلامة الكاملة، والذي كان يضم في صفوفه الأسطورة إيزيبيو. وفي مفاجأة استطاع منتخب كوريا الشمالية في الدقيقة الأولى من تسجيل الهدف الأول سجله باك سون جين، لتعود كوريا في الدقيقة 22 من تسجيل الهدف الثاني عن طريق لي دونغ وون، وتتبعها بالهدف الثالث في الدقيقة 25 عن طريق اللاعب يانغ سونغ، وتتقدم كوريا الشمالية ب3 أهداف نظيفة وسط ذهول الحاضرين من أداء المنتخب الكوري، والذي اعتقد الجميع بأن كوريا ذاهبة لإقصاء البرتغال كما فعلت بالمنتخب الإيطالي. لكن إيزيبيو ورفاقه كان لهم رأي آخر، حيث استطاع الأسطورة البرتغالية العودة في المباراة في الشوط الأول وتسجيله لهدفين. وفي الشوط الثاني قدم إيزيبيو أداء رائعا وسجل الهدف الثالث والتعادل، لينهار بعدها المنتخب الكوري، ويكمل الأسطورة البرتغالية بتسجيله الهدف الرابع سوبر هاتريك، ويساهم أيضا في تسجيل الهدف الخامس. وتنتهي المباراة بفوز البرتغال ب5 أهداف مقابل 3 وتتأهل إلى دور نصف النهائي، وتودع كوريا الشمالية المونديال وسط تصفيق الجماهير الحاضرة على الأداء الذي قدموه في هذه البطولة. وقد استقبل اللاعبين عند عودتهم إلى ديارهم بالاحتفالات والورود، وكانوا بنظرهم أبطال المونديال. في عام 2002 وبعد مرور 36 عاما من مونديال إنجلترا، تم توجيه دعوة رسمية من قبل عمدة مدينة ميدلزبرا ونادي ميدلزبرا إلى أعضاء لاعبي فريق كوريا الشمالية الذين شاركوا في مونديال 1966، وتم استقبالهم في ملعب المدينة الجديد، لكون الملعب القديم والذي لعبت فيه مباريات المنتخب الكوري قد تم هدمه في عام 1997 وأنشئ بدلا عنه مجمعات سكنية. والطريف في الموضوع أن أنصار ومحبي نادي ميدلزبرا كانوا قد وضعوا بصمة لحذاء مصبوب بالبرونز في هذه المجمعات السكنية، والتي تشير هذه البصمة إلى المكان الذي سدد منه اللاعب الكوري باك دو إيك هدف الفوز التاريخي على إيطاليا. كانت المشاركة الثانية لمنتخب كوريا الشمالية في بطولات كأس العالم في مونديال 2010 بجنوب أفريقيا، لكن مشاركته في هذه البطولة كانت متواضعة، حيث خرج من الدور الأول بعد أن مني ب3 هزائم أمام منتخب البرازيل وأمام منتخب البرتغال وأمام منتخب ساحل العاج. تبقى مشاركة كوريا الشمالية في مونديال 1966 حاضرة في الأذهان إلى الأبد، خصوصا في المفاجآت التي قدموها في البطولة. والأغرب من ذلك سر هذا الترابط الغريب بينهم وبين السكان المحليين في مدينة ميدلزبرا الذي لا زال قائما إلى يومنا هذا. يقول باك دو إيك: حين سجلت هدف الفوز ضد المنتخب الإيطالي رأيت الفرح في المدرجات من قبل المشجعين، مثل لو أننا لعبنا المباراة على أرضنا وبين جماهيرنا. لقد تعلمت أن لعبة كرة القدم هي وسيلة لتحسين العلاقات الدبلوماسية وترابط الشعوب وتعزيز السلام.